السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده هنتكلم على خبر مهم، هو الجو عامل ايه؟ انتوا عارفين ان انا بنقل لكم الاخبار اول باول بطريقه سهله كده ومبسطه على القناه بتاعتي، فارجو اللي ما اشتركش في القناه يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصلكم كل الفيديوهات. جالي خبر امبارح من مصدر موثوق منه ان درجه الحراره هتنخفض ل5 درجات، وهيكون في منخفض جوي. المنخفض الجوي ده هيخلي فيه رياح محمله بالاتربه وامطار على اسكندريه والقاهره ووجه بحري، امطار بسيطه يعني. المهم الخبر ده اول ما جالي وانا عارفه ومتاكده من مصادري كلها نشرته على صفحتي الخاصه في الفيسبوك قبل ما اعمل لكم فيديو وانقل لكم الخبر. المشكله ان الناس علقت تحت الخبر ان انت بتنشري اخبار مش كويسه، انت عايزه تكئبينا، ده مش اعصار، انت حرام عليكي اتقي ربنا. طبعا انا يا جماعه والله انا بتحرى الخبر كويس وبجيبه من مصدر موثوق منه، بجيبه من اليوم السابع. المصدر ده جريده الكترونيه موثقه واخده العلامه الزرقاء من الفيسبوك وموثقه في الدوله، ما بتنشرش اي حاجه فيها اي مشكله. دي فيها ما شاء الله ولا قوه الا بالله 17 مليون لايك ومتابع. فانا الاخبار عندي جايه من مصدر رسمي يعني مش اي مصدر. فانا لما لقيت التعليقات كده يعني حذفت الخبر، مع اني كنت لسه طالعه اقوله لكم. طبعا الخبر ده مهم جدا، بيحذر ناس كتيره، الناس اللي عندها امراض جيوب انفيه والناس اللي عندها امراض حساسيه، الناس اللي مسافره، الرياح دي. انا صبحت النهارده عندي لقيت الشبابيك بتخبط والدنيا فيها هواء وتراب. طب انا كنت الاولى اقول لكم الخبر ده من امبارح عشان الناس تاخد احتياطها. احنا مش بنثير الذعر ولا بنعمل مشاكل، احنا بنحاول ننقل الاخبار للناس عشان ناخد احتياطنا. فالخبر كان مجمله يعني ان في منخفض جوي هيؤدي الى رياح محمله ببعض الاتربه، ودرجات الحراره هيكون فيها انخفاض مع سقوط مطر. والناس اللي مسافره تاخد احتياطها عشان هيكون فيها شبوره كثيفه، والناس المريضه تاخد احتياطها برضو في عدم النزول. والكلام ده كمان بيأكد احنا عندنا جو دلوقتي مش كويس عشان الكورونا، ما فيش نزول، ما فيش اختلاط، ما فيش تجمعات، فبالتالي كان الخبر ده هيكون مهم. المهم انا لحقت نفسي ومش هعمل كده تاني. هسيب لكم لينك الصفحه بتاعتي على الفيسبوك ازواج لكن سعداء، اللينك في صندوق الوصف عشان اقول لكم على اي اخبار اول باول. وهقفل معاكم الفيديو ده بتاع اخبار الحراره، وهدخل بعد كده على اخبار التعليم وعدد الوفيات في الكورونا ووزير التعليم قال ايه. فتابعوني في الفيديو اللي بعديه، واسيبكم في رعايه الله، وما تنسوش الاشتراك واللايك وتفعيل زر الجرس. سلام عليكم.